السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا معكم الغديوه ديالنا البسيطه اللي هي سباكيتي بالدجاج. هنايا عندنا طريفات ديال الدجاج، طبعا نتوما تقدروا تستعملوا اي حاجه متوفره عندكم، يعني ماشي بالضروره شي طرف ديال الدجاج معين. غادي نضيفوا توابل اللي هما عندنا الخرقوم، سكينجبير، البزار، القزبريه بس مطحون، وعندنا الدريسات ديال الثومه كيف ما شفتوا. ضفنا ربع كاس ديال زيت الزيتون، وعندنا وريقه ديال سيدنا موسى، وشويه ديال القزبر ومعدنوس اللي مقطعينه حنا كنحتفظوا به في الثلاجه. هنايا عندنا جوج مطيشات شحال من المتوسط اللي حكيناهم، وعندنا البصله اللي حتى هي محكوكه. غادي نديرو هادشي كامل في الكوكوط كيف ما غادي تشوفوا معنا، وغادي نديروهم يتشحروا فوق البوطه حتى يدخل لينا ديك العطريه مزيان مع الدجاج، والدجاج ياخذ لينا اللون. غنخليوهم كيتشحروا مزيان مزيان. صافي هنايا من مور ما تشحر لينا الدجاج عاد غادي نضيفو ديك البصيل اللي حكيناها، وغادي نضيفو مطيشه اللي محكوكه حتى هي كيف ما شفتوا معنا. هنايا عاد ضفناهم، وعاد درنا معلقه ديال المطيشه ديال الحك. صافي هنايا غادي نخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتهم، ومن بعد عاد غادي تشوفوا معنا المرحله المواليه. هنايا مباشره كنضيفوا الماء اللي كيكون سخون على داك الدجاج كيف ما شفتوا معنا، وغادي نخليو الدجاج حتى يطيب مزيان. ديك الساعه عاد غادي نضيفوا سباكيتي. هنا من مور ما طاب لينا الدجاج كيف ما شفتوا راه حنا حيدناه، وهاد سباكيتي حنايا هي اللي كنستعملو، اللي كيكون اللون ديالها صفر، ما كتكونش ديك اللي اللون ديالها مغلوق مايله تكون كحله مثلا. هنايا غادي نضيفوها مباشره في كيف ما غادي تشوفوا معنا هنايا في الكوكوط. كيف ما شو هنا راه حتى غلا لينا داك يعني حتى غلا الماء اللي كاين في الكوكوط. عاد غادي نضيفوها هنايا، غادي نحركو، وغادي نخليو سباكيتي حتى طيب وتقريبا يشف لينا داك الروا ما يبقاش لينا بزاف. ضروري تحركوها باش ما تعجنش لكم وتلاصق لكم مع بعضياتها. صافي من بعد غادي نزدو عليها ونخليوها حتى طيب، وهانتوما معنا باش نشوفوا الكمال. هنايا هانتوما كيف ما شفتوا حنا الصراحه كتعجبنا بحال هكا، كيبقى فيها شي شويه ديال التغميره ديالها. وصافي كنقدموها معكم بصحه وراحه. الصراحه راه كتجي بنينه، حنا الصراحه كنفضلوها بحال هكا حسن ما كل حاجه طيب بوحديتها، كتبقى ديك سباكيتي كتاخد ديك البنه ديال الدجاج. وصافي هذه كانت الوصفه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انها تنال اعجابكم. بصحه وراحه.